الحاجة اللي موجودة جوه هنا هي اللي هتخلي البورس يسيب البيت عندك ويجري وما يجيش تاني، ولو هو جاي داخل زيارة اول ما هيشوف دي هيجري ومش هيجيلك تاني. تابع الفيديو عشان تعرف ده ايه. والله يا عم الناس الكبار دول فعلا كانوا بيقولوا حكم، المفروض نسمع منهم الحكمة وننفذها من غير ما ندور وراهم. اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. في الفيديو دوت هنتكلم على ازاي تمنع البورس من دخول البيت عندك. لو كان عندك بورس جوه البيت هيخرج ومش هيرجع للبيت تاني. هقول لك على شويه حاجات بسيطه جدا تعملها هتمنع البورس حرفيا اللي هو يدخل البيت عندك. دايما اللي بيربي طيور زينه في البيت هتلاقيه بيحطها في البلكونه او في مكان جنب شباك، فبيكون خايف بورس يجي يخش يأذي الطيور. فلو انت عندك طيور او ما عندكش طيور الفيديو ده هيفيدك جدا، عشان هقول لك على الطريقه اللي تقضي بيها على دخول البورس نهائي جوه البيت. مش هطول عليك في المقدمه، يلا بينا نبدا. هنبتدي كده بالحاجات الخفيفه اللايت، وبعد كده هقول لك على فكره الفيديو بتاعنا اللي زي ما بقول لك هتقضي على دخول البورس نهائي. اول حاجه لو انت صدفت وشفت بورس عندك في البيت، سهل جدا اللي انت تشل حركته علشان تقدر تصطاده بالشبشب. اول حاجه هتعملها هتجري تجيب ميه تكون ساقعه من التلاجة وترشها على البورس. الميه الساقعه دي حرفيا هتشل البورس وهتخليك تقدر تصطاده بكل سهوله. برضو من ضمن الحاجات اللي ممكن تعملها هي انك تدوب نشا في ميه وترشها على البورس، واول ما النشا ده هينشف على البورس هتلاقي برضو البورس اتشل وتقدر تصطاده بكل سهوله برضو. ولكن برضو الحاجات دي بتكون صدفه او لحظيه، لان انت ممكن في ناس اول ما تشوف البورس هتجري من المكان وهيحصل لها ذعر وخوف شديد جدا جدا. برضو من ضمن الافكار اللي بتتعمل وهي اللي الناس الكبار كانوا بيقولوا لنا عليها، هي انك بتجيب قشره البيضه بعد ما بتتسلق، بتجيب قشره البيضه وبتحطها في الاماكن اللي انت متوقع دخول البورس منها، زي الشباك او البلكونه او الفتحات اللي ممكن تدخل بورس عندك. فبيجيبوا قشره البيضه وبيحطوها في الاماكن ديت، والغريب ان فعلا البورس ابتدى يخاف من البيضه دي، واول ما بيشوف القشره دي بيجري وما بيجيش المكان ده نهائي. طبعا قعدنا نبحث ايه السبب اللي بيخلي البورس يعمل كده من قشره البيض، وايه اللي في قشره البيض يقدر يخوف البورس للدرجه دي. اكتشفنا ان عدو البورس الاول هو التعبان. فدايما التعبان بيبيض، ودايما البورس عارف المعلومه ديت. فالبورس لو داخل مكان جديد اول مره يخشه بيكون داخل بهدف اللي هو هيدور على اكل او على مكان يبتدي يعمل فيه بيت ليه، فلازم يكون المكان دوت امان بالنسبه للبورس. فهو اول ما يشوف البيضه دي هيعتقد ان دي بيضه التعبان، فهتلاقيه جري وما جاش المكان دوت تاني. والله يا عم الناس الكبار دول فعلا كانوا بيقولوا حكم، المفروض نسمع منهم الحكمه وننفذها من غير ما ندور وراهم. تعالى بقى نيجي للنقطة المهمة جدا اللي أنا هقول لك عليها في الفيديو ده، اللي هتفيدك جدا جدا جدا، خصوصا زي ما بقول لك لو أنت عندك طيور زينة. لأن دايما اللي عندهم طيور زينة بيكونوا قلقانين من إن البورس يخش عندهم. أنا عندي عصافير صغيرة، أنا عندي في العش في زغاليل، أنا عندي في بيض، أنا خايف البورس يخش يهاجم أو يضر العصافير أو يعضها أو كل الكلام دوت. على الرغم من إن البورس ممكن ما يعملش أي حاجة من الكلام دوت، ولكن برضو الحل بين ايدينا وهقول لك عليه دلوقتي حالا. ادي الحل يا سيدي، دوت اسمه شيح. طبعا لو انت من دولة تانية او من بلد تانية غير مصر او عندك الاسم غير اسم الشيح، تقدر تكتب لنا في التعليقات اسمه ايه، بحيث ان كل اللي داخل يتفرج على الفيديو يقدر يعرف الشيح دوت في بلده اسمه ايه عشان يقدر يجيبه. طيب الشيح ده مش غالي خالص، وريحته بالنسبة للبشر ما بتبقاش قوية قوي او ما بتحسش باي قلق من ناحيتها. ولكن الشيح بالنسبة للزواحف عموما، سواء كانت التعابين او الابراس، ابو بريس، الوزغ زي ما هتسميه زي ما قلنا، بالنسبة لهم ريحة الشيح دي بتبقى قوية جدا ونفاذة جدا، لدرجة ان هي بتعمل اختناق للبورس يقدر يشمها من على بعد، وبتسبب له عدم انتظام في حركة التنفس، فبالتالي بيحس ان هو خلاص بيموت. فبتلاقي البورس هرب من المكان وما جاش خالص. فريحته بتكون قوية جدا، وبتفضل الريحة دي موجودة في الشيح فترة كبيرة جدا. فالشيح من الحاجات القوية اللي هتمنع دخول اي زواحف حرفيا عندك جوه البيت.
ولو عندك حاجه جوه البيت بورس او حاجه، بمجرد ما انت هتحط الشيح ده الحاجه دي هتهرب فعلا ومش هتخش لك تاني ابدا. طيب ازاي نعلق الشيح دوت ونعمل ايه علشان نخلي الشيح قريب من الاماكن اللي انا متوقع دخول البورس منها او اللي انا خايف البورس يجي عندها؟ انا جبت قماشه، قطعه قماش، وعملتها زي جيب عامل زي كيس المخده بالظبط، زي الكيس العادي، خيطته من 3 جوانب وسبت الجانب التاني مفتوح. طبعا انت لو مش هتقدر تعمل كيس مخده بالطريقه دي او مش هتعرف تجيب قماشه وتخيطها بالطريقه ديت، انت ممكن تجيب كيس عادي ويكون فاضي وتبتدي تحط فيه الشيح. ولكن انا فضلت ان انا اجيب حاجه قماش بحيث اللي هيكون فيها مسام كتير تقدر تخرج ريحه الشيح بصوره اقوى. فطبعا ممكن واحد يستخدم الشاش بتاع الجروح، طبعا الشاش برضو بيكون فيه مسام مفتوحه وهيأدي نفس الغرض. فانا جبت القطعه ديت زي ما انت شايف وعملتها بالطريقه ديت، وهبتدي احط جواها الشيح وهبتدي افضي جواها الشيح. طبعا هحط شويه، هحط الكميه كلها لان انا زي ما بقول لك انا عامل قطعتين من القماش بالشكل دوت. وهجيب اي حاجه عندي بحيث ان انا اربط الفتله ديت. طبعا ممكن بالمقص اعمل هنا خرم صغير كده علشان انا جبت رباط بتاع كوتشي قديم عندي اهو بقى جاهز. طبعا زي ما بقول لك انت ممكن ما تشمش الريحه بصوره قويه بتاعه الشيح، ولكن بالنسبه للزواحف الريحه ديت قويه جدا ونفاذه جدا وهتسبب له اختناق، هيشمها من على بعد وهيجري مش هيفكر يجي لك تاني ابدا. هبتدي بقى اعلقها في الاماكن اللي انا متوقع دخول البورس منها، سواء بقى شيش بلكونه او شباك او فتحه في حيطه او شباك مطبخ او شباك حمام، ايا كان بقى المكان اللي انت متوقع دخول البورس منه او باب الشقه تبتدي تعلق ديت. انا بالنسبه لي هعلقه جنب قفص العصافير لان هو ده المكان اللي انا مش عايز البورس يقرب منه. في نهايه الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومه بصوره بسيطه، يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله. علما ان المحتوى بتاعنا كله كامل عن طيور الزينه بكل انواعها واشكالها. لو انت ناوي تجيب طيور زينه او عايز تربي طيور زينه انصحك تتابع القناه دي، تتفرج على الفيديوهات اللي احنا بنعملها لان بنقول معلومات هتفيدك جدا في تربيه طيور الزينه. السر هنا، السر اللي هيخلي البورس وهو داخل عندك يشوف الجزء ده يجري وما يجيش عندك تاني موجود هنا.